اني احضر الموضوع ده. عايز اكلمكم النهارده عن الادمان، انواعه، اسبابه، وعلاجه. في حد منكم مدمن؟ في حد فيكم مدمن؟ هتعرفوا دلوقتي ان اغلبنا مدمنين. فكون ان ربنا اشتغل قوي في قلبي ان انا احضر الموضوع ده، يبقى في رساله عايزه توصل لحد فيكم. اسكتوا بقى عشان الرساله توصل. ففعلا كون ان ربنا اشتغل في قلبي ان انا اتكلم في الموضوع ده، لا يبقى في حد فيكم بقى ربنا عايز يبعت له رساله، ويمكن انا. فربنا يدينا نعمه نفتح قلوبنا نقول يا رب تكلم يا رب في ان عبدك سامع. عايز اتكلم عن انواع الادمان وايه اسباب الادمان وممكن نعالج الادمان ازاي. اول حاجه عايز افرق بين العاده والادمان. في فرق بين العاده والادمان. العاده عباره عن فعل متكرر بس ما بيأذيش الانسان، دي نسميها ايه؟ دي نسميها عاده. يعني واحد متعود يصحى الصبح ياكل فول، هو متعود على كده، ما تأذيهوش. واحد متعود ان هو يعمل فطير الملاك للملاك كل سنه ولا كل شهر، هو متعود على كده. واحد متعود ان اول ما يصحى ياخد دش ويستحمى علشان ينزل فايق، هو متعود على كده. يرجع من الشغل ياخد دش ويستحمى، هو متعود على كده. وهكذا بقى عاده، اول ما يصحى يقرا الجورنال، واحد متعود ان اول ما يصحى يقرا الجورنال. كل دي بنسميها ايه؟ عاده. لكن هل دي بتأذيه؟ لا، يبقى دي عاده مش ادمان. العاده هو فعل متكرر لكن لا يؤذي الانسان. اما الادمان فعل متكرر بس له تأثير سلبي على الجسم وعلى النفسية. فعل بيتكرر بس ليه تأثير بقى سلبي على الجسم. يعني واحد متعود يشرب سجاير، اتعود على كده، دي عادة بس عادة سلبية، عادة لها تأثير على الجسم. مرة في مرة تلاقي الرئة بدأت تبوظ. واحد ابتدى يتعود ياخد مخدرات، واحد ابتدى ياخد خمور، بدأ يتعود على كده. يبقى دي عادة لكن ليها تأثير سلبي على الجسم وعلى نفسية الإنسان، يبقى ساعتها بنسميها إدمان. يبقى إيه الفرق بين العادة والإدمان؟ العادة فعل متكرر لكن ما يأذيش. الإدمان فعل متكرر لكن يأذي سواء النفسية أو الجسم. طيب لو جينا نعرف الإدمان، إيه هو الإدمان؟ أعرف منين إن ده مدمن؟ إيه هو الإدمان؟ الإدمان هو الشعور برغبة ملحة، رغبة جامحة، رغبة شديدة عند عدم توفر مادة معينة أو شيء معين. متعود أخد حاجة، اتعودت كل يوم أخدها، لو الحاجة دي لم تتوفر بيبقى جوايا رغبة شديدة، لازم أجيبها، لازم أخدها. ساعتها بنقول على الشخص ده إدمان، مدمن. بس هقول لكم على حاجة، احنا في دماغنا ان الإدمان ان واحد بياخد مخدرات بيشم بودرة، فاليوم اللي ما يشمش فيه مش متوفرة المادة دي دلوقتي، فيقعد بقى يهرش في جسمه وانا عايز ويجيله صداع ولازم اجيبه. ايوه ده إدمان، بس مش البودرة بس. انا بقول لك الشعور برغبة ملحة عند عدم وجود مادة معينة او شيء معين. وهنا عايز اقول لك قصتين. قصة مع البابا شنودة. البابا شنودة في بداية كهنوته، في بداية رهبانته او في بداية بطريركته، كان متعود انه يشرب قهوة كل يوم على الساعة 5 كده، يشرب كوباية قهوة. المهم مش عارف مرة سافر فين، وبعدين جيت الساعة 5 عايز يشرب قهوة، ما كانش متوفر القهوة موجودة في البلد دي او في المكان ده. يا جماعة عايز قهوة، مفيش قهوة. عايز قهوة، مفيش قهوة. فبدأ ساعتها يحس بصداع، وبدأ مش عارف يقول المحاضرة اللي هو عايز يقولها، في صداع. فساعتها البابا فكر وقال ايه ده، انا وصلت معايا لكده ان انا لو ما كانتش موجودة القهوة يجيله الصداع الشديد ده ويأثر في شغلي ويأثر في عملي، انا مش هشرب قهوة تاني. وساعتها البابا، انا سمعت الكلام ده بودني من البابا، قال من ساعتها مفيش فنجان قهوة اتحط في بقي من ساعتها. كل لما احب اشرب بقى ينسون، واشرب تلي، واشرب معرفش ايه.
الشعور برغبة ملحة عند عدم توفر القهوة، اهو ده ادمان. وصلت لكده؟ القصة الثانية برضو اسقف كان في افريقيا اسمه الانبا انطونيوس مرقس، كان اسقف افريقيا. الراجل ده كان دكتور في بداية حياته، كان دكتور في بداية حياته اساسا. وبعدين بيقول كنت نايم في المستشفى، وانا المفروض ان انا بصحى الصبح، متعود اصحى الصبح اشرب قهوة، متعود اصحى الصبح اشرب قهوة. فمرة كنت قاعد في المستشفى، صحوني الصبح على حالة طوارئ، حد داخل العمليات ضروري، يعني اصحى ادخل. فصحيت ودخلت على اوضه العمليات على طول. بقول حسيت ان انا ايديا، انا ده جراح، ايديا ماسكه المشرط وايه، بدات تتهز. عايز ايه؟ عايز قهوه. فايديا، وده دكتور، في خطوره على المريض اللي قدامه. بيقول انا صعبت عليا نفسي، صعبت عليا نفسي. يقول خلصت العمليه، كتبت اجازه شهر من المستشفى، شهر اجازه شهر، ورحت في مكان ارتاح فيه، وما شربتش من ساعتها قهوه تاني. يقول انا يحصل فيا كده، الشعور برغبه ملحه عند عدم توافر شيء معين. الكلام ده ممكن يحصل بقى في السجاير، واحد متعود على السجاير، لو ما فيش سجاير يحصل عنده رغبه جامده، لازم اشرب سجاير. شوفوا لي سجاير دلوقتي، شوفوا لي مخدرات دلوقتي، شوفوا لي البرشام اللي باخده دلوقتي، والا هتضايق، هيجي لي صداع، ضربات القلب تزيد، يسخن، ممكن يخبط في اللي حواليه، وهكذا. بس الكلام ده مش بس في السجاير والمخدرات، ده ممكن يحصل مع حاجات تانية زي التليفون او زي الانترنت. يعني تخيل ان وانت قاعد في البيت وقاعد لوحدك، وبعدين فجأة النور قطع، فالراوتر فصل، الانترنت فصل، هتعمل ايه؟ هتفضل قاعد ربع ساعة، نص ساعة، وهتجنن بقى. ايه الحكاية؟ في رغبة ملحة ان النور يجي دلوقتي، ان النت يجي دلوقتي، عايز افتح النت دلوقتي. ده هي بالظبط، هي بالظبط. عشان كده انا عايز اقول لكم ان انواع الادمان نوعين، في نوع كيميائي وفي نوع سلوكي. النوع الكيميائي ان حاجة كيميائية تدخل الجسم زي السجاير وزي المخدرات وزي الخمور، واللي بيتعود عليها المواد الكيميائية دي لو ما دخلتش في ميعادها خلاص الجسم ممكن بقى يتهز، وممكن يحصل بقى صداع وحمى وغضب، ويفضل يعمل اي حاجة عشان ياخدها. ده النوع الكيميائي. يمكن اغلبنا مش مدمن الادمان الكيميائي ده، لكن في ادمان تاني اسمه ادمان سلوكي. سلوكياتنا بقى فيها عادات وحشة وتعودنا عليها وليها تأثير سلبي كإدمان، زي النت، زي التليفون. اعتقد دلوقتي ان 90% من المصريين مدمنين نت وموبايل. تلاقي الراجل دلوقتي راجع من الشغل يقلع هدومه يمسك الموبايل. طب سيب الموبايل، لا مش هسيب الموبايل. ولو مراته قالت له سيب الموبايل واقعد كلمني، ممكن طب اهو قولي عايزه ايه. متضايق انه ساب الموبايل، واللي متضايق انه ما خدش السيجاره او متضايق انه ما خدش البرشامه بتاعته هو برضو اللي متضايق اللي مش ماسك التليفون. ده ادمان وده ايه؟ وده ادمان. وفي واحد تاني مدمن افعال جنسيه. افعال جنسيه يعني مثلا ده في افعال جنسيه منحدره قوي. يعني مثلا في واحد يطلع الاتوبيس يقعد يعمل حركات كده مع ستات ولا حاجه. ليه يا حبيبي كده؟ يقول لي مش عارف يا ابوي. يعني انا عندي كذا واحد بيعترف ويقول لي نفس الكلام ده، اطلع الاتوبيس اعمل او ميكروباص، ليه كده؟ يقول لي مش عارف، جوايا رغبه لازم اعمل كده. انا عارف ان ده غلط، وعارف ان ده حرام، وعارف ان الست دي لو صوتت ممكن تاذيني، وممكن يضربوني، وممكن اروح في داهيه، ممكن اتسجن فيها، بس مش عارف بقى بعمل كده، وما ارتاحش غير لما اعمل كده. ادمان. وفي ناس تانية مدمنه بقى معرفه الغيب. ايه معرفه الغيب؟ يصحى الصبح عايز الجرنان عشان نشوف البرج. انا برج الحمل، برج الدلو، برج الحوت، لازم اشوف البرج، ولو ما شفتوش ما اتضايق. او قرايه الفنجان، ناس تروح لبعضها كده عشان تقروا الفنجان،
فنجان ايه؟ انا في 3 4 5 كده بيعترفوا عندي بيشوفوا الفنجان. وتقول لي يا ابونا انا من ضمن الخطايا ان انا بشوف الفنجان لناس. اقول لها انت بتشوفي ايه؟ تقول لي ولا حاجه، انا بضحك على الناس مش حاجات وخلاص. قدامك طريق حلو وطريق وحش بتاع، ما فيش حاجه طبعا بنشوفها يعني. امام الله ده بيحصل، امام الله وربنا شاهد عليا. طب بتشوفي ايه في الفنجان يعني؟ ولا حاجه. تقول لي ولا حاجه، اهو بضحك على الناس بشويه حاجات وخلاص اي حاجه يعني. ومش واحده واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، بس الغريبه ان هم سيدات مش رجاله، يعني مفيش راجل بيشوف فنجان مش عارف ليه. او على الاقل انا مفيش عندي رجاله بتعترف تشوف فنجان، بس ستات بيشوفوا فيه. ليه؟ ادمان معرفه الغيب. وفي ادمان تاني هو ادمان التسوق. تلاقي الست عايزه تنزل تشتري حاجه، تقعد تغلي كده جواها، عايزه انزل اشتري حاجه، انزل اشتري بقى بلوزه، انزل اشتري كوتشه، يا ست الدنيا غاليه، ما نهمت شويه، ما انت عندك. في ستات لازم تلف وما اشتريتش بس انزل الف وخلاص، ابص على المحلات، كنوع من الادمان برضه، ده اسمه ادمان سلوكي. كم واحد فينا مدمن؟ كتير. يبقى انواع الادمان، في ادمان كيميائي زي السجاير والمخدرات والخمور، وادمان سلوكي سواء النت ولا التليفون ولا افعال جنسيه ولا معرفه الغيب بالقهوه والحاجات دي او التسوق. الكتاب المقدس في رساله يوحنا الاولى يقول ايه؟ لا تحب العالم ولا الاشياء التي في العالم، ان احب احد العالم فليست به محبه الاب، لان كل ما في العالم، بص بقى ايه؟ شهوه الجسد، شهوه العيون، تعظم المعيشه. شهوة الجسد ده الإدمان الكيميائي. شهوة الجسد إن أنا أشرب خمرة، شهوة الجسد. شهوة العيون ده إدمان النت، إن أنا أبص على النت وأبص على مناظر وأشوف الدنيا فيها إيه. تعظم المعيشة ده شهوة، ده إدمان التسوق، إن أنا أجيب حاجات وأجيب حاجات. دول كلهم أنواع الإدمان جمعهم لنا القديس يوحنا في الآية دي، شهوة الجسد وشهوة العيون وتعظم المعيشة. أسباب الإدمان، هل الناس بتبقى مدمنة بتتولد كده مدمنة؟ لا، مش بتتولد مدمنة، في أسباب للإدمان. في مثلا أسباب مشاكل أسرية، راجل متخانق مع مراته، فلما اتخانق مع مراته طلعت عينيه نكدت عليه، فطلع بره نزل تحت، فواحد صاحبه قال له تقعد معايا بس واهدى كده، راح مديله سجارة. مالها السجارة دي؟ خد بس السجارة واهدى كده. فبدأ ياخد السجارة ويشرب، مرة في مرة اتعود على السجاير. ايه السبب؟ المشاكل الأسرية. ممكن أصدقاء السوء، لو واحد مش منقي أصحابه وبينزل يقعد مع أي حد، ويقعدوا برضه على القهوة، نشرب سجاير شوية، نشرب شيشة شوية، واحد يقول له خد بقى معرفش ايه ده وهتروق نفسك هتنسى. ممكن ضغوط شديدة في الحياة. ضغوط شديدة يعني ايه؟ يعني بسبب الغلا اللي احنا فيه ده، واحد يقعد يحسبها، يا ترى انا هعمل ايه في المدارس بتاعت العيال، والعيال عايزين دروس وعايزين بساط وعايزين كتب وعايزين دروس وانا مش لاقي، طب اعمل ايه؟ يقعد يجيله صداع من جوه، عايز اهرب من اللي انا فيه، اهرب من كل الهيصه دي. ايه الحل؟ الحل في ايه؟ ان واحد يديله برشامه يقول له خد دي بس انت تنسى كل حاجه، وفعلا ياخد البرشامه دي ينسى كل حاجه، يقعد يضحك ولا كأن كان في مشاكل. بس ده بنسميه محاولة خروج كاذب من المشكلة. انت خرجت من المشكلة يوم، بس المشكلة لسه موجودة، حضرتك بس لما تفوق هتلاقي نفس المشكلة لسه موجودة، هي سايبينها لك يعني، بس لحد لما تفوق وتيجي يعني. انت بس خرجت خروج كاذب من الموضوع وهترجع له تاني، ما حاجة اتحلت. ده بالعكس، المشكلة دي لسه موجودة، انت نفسك حطيت نفسك في مشكلة تاني، ان احنا عايزين نعالجك بقى من اللي انت بتاخده ده، ان مرة في مرة هتتحول لعادة. بقى عندي مشكلتين، مشكلة الدروس والمدارس، ومشكلة ان انا بقيت مدمن مش عارف اتخلص من الموضوع ده. ولو صاحبي عزم عليا في اول مرة ولا في تاني مرة، ثالث مرة هيقول لي ايه بقى؟ هات فلوس. طب انا معايا فلوس عشان ادفع للعيال، لما يبقى معايا فلوس عشان نشتري الحاجات دي، يبقى ضغوط شديدة. نمرة 4 القدوة السيئة. قدوة السيئة، وقدوة هنا هي الأب والأم. يعني لما يكون الأب بيشرب سجاير، لما يكون الأب بيشرب خمرة في البيت، لما يكون الأب كل عيد يجيب الخمرة ويقعد يشرب، العيال هتتعلم إيه؟
هتتعلم التسبيحة يعني؟ لا، ما هتتعلم تشرب خمرة في العيد. هيطلعوا العيال بيشربوا خمرة في العيد. منين ده اتعلمته يا حبيبي؟ اتعلمته من البيت. بابا وماما بيشربوا كده. مش بقول لك الأم مدرسة؟ الأم مدرسة يعني إيه؟ يعني الأم بتعلم. فلو الأم في البيت بتشرب حاجة، العيال هيطلعوا يشربوا. قدوة سيئة. والقدوة هنا ممكن يكون الأب والأم في البيت، وممكن يكون القدوة للأسف قدوة مجتمعية. قدوة مجتمعية، يعني مثلا أحد الفنانين المشهورين ممكن يبقى قدوة لنص العيال الصغيرة، وهذا الفنان ممكن بقى يقعد بقى إيه، يقلع هدومه كده ويشرب مش عارف مخدرات ويشرب سجاير. فكل الشباب أنا عايز أبقى كده، وفعلا بيقلدوه، فلما بيقلدوه بيشربوا زيه. قدوة سيئة. وطبعا السبب الخامس، أو المفروض أن نحطه السبب الأولاني، هو البعد عن الروحيات، البعد عن المسيح. البعد عن المسيح بيبقى يجيب وراه حاجات كتيرة ومشاكل كتيرة. فدي أسباب الإدمان بشكل عام. أسباب الإدمان بشكل عام، سواء إدمان كيميائي أو إدمان سلوكي. المشاكل الأسرية وأصدقاء السوء والضغوط الشديدة والقدوة السيئة والبعد عن الروحيات. خطورة الإدمان. خطورة الإدمان كله بشكل عام، سواء الكيميائي أو السلوكي. تدمير الجسد. يعني إيه؟ يعني لو واحد مثلا بيشرب سجاير أو بيشرب مخدرات أو بيشرب خمرة، فده بيدمر جسده. اللي بيشرب شيشة وبيشرب سجاير وبيشرب مخدرات، دي كلها مواد كيميائية بتدخل الجسم، بتدمر الجسم مرة في مرة، شوية في الكلى وشوية في الكبد، بتدمر الجسم، مع ان الجسم ده وزنه. تقول لي الحمد لله انا مش ادمان كيميائي، انا ادمان حاجة تانية، ادمان سلوكي مثلا ولا بتاع. لا، انت بتدمر الجسم. لما تقعد قدام التلفزيون قدام التليفون بالساعات، فانت عينك بتتدمر، عينك بتتدمر. تدمير الأسرة. من مشكلة الإدمان إنه بيدمر الأسرة. لما يكون الزوج مدمن وبيشرب سجاير كتير وبيشرب مخدرات كتير، مش عارف يصرف على الأسرة، فالأسرة مش لاقيين فلوس، مش عارفين نصرف على العيال، فالزوجة تتخانق معاه، طب اصرف على العيال، لا أنا لازم أجيب الحاجة اللي بشربها، فيحصل تدمير للأسرة ومشاكل في الأسرة. أو ممكن الزوجة نفسها هي اللي مدمنة، هي اللي مدمنة نت، مدمنة فيس. ما تسيب اللي انت في ايدك ده وتعالي اعملي اكل للعيال، سيب اللي في ايدك ده وبص على عيالك وذاكري لهم. لا، انا قاعده مع الفيس ده على طول وعمال اتعرف على اخبار الناس ومش عارف ايه. ممكن توصل بقى كمان لادمان الفيس والنت والحاجات دي، علاقات متلخبطه مع ناس. تلاقي الزوجه عماله تكلم واحد والزوج يكلم واحده، وكله بقى داخل في بعضه، والبيوت كلها بقت داخله في بعضها. ايه ده بقى؟ تدمير الاسره. الاسره اتدمرت. فبدأ ما الراجل يقعد مع مراته يقول لها كلمه حلوه، او يتناقش معاها في امور الحياه، عايز ادردش معاها، يقول لك لا اصل انا في صديق على النت برتاح لما بدردش معاه. يا راجل، طب ما تدردش مع مراتك. والعكس بيحصل، ان الست تقول لي جوزي مش قابلني وما بيكلمنيش، فانا برتاح مع واحد على النت، بدردش معاه، وبرتاح على فكره يا ابونا لما بدردش معاه، اطمر رقبتك انت وهو. دي كلها علاقات خاطئه، وعلاقات الشيطان بيحليها. ومره في مره بتكلم، بكره برتاح، بعده ايه؟ بعده الغلط، بعده الغلط. فبيحصل تدمير الاسره. حاجه كمان التسلط والعبوديه. التسلط والعبوديه ده المسيح يقول ان حرركم الابن فبالحقيقة تكونون ايه؟ احرار. يعني ايه حر؟ حر يعني مفيش حاجة تتسلط عليا، مفيش حاجة تربطني، اخد اللي انا عايزه مطرح ما انا عايزه. لكن لما اكون حاجة ربطاني انا كده متسلط. كل الاشياء تحل لي ولكن لا يتسلط عليا شيء. اللي بيشرب سجاير بتتسلط عليه، ده غلط. اللي بيشرب خمرة بتتسلط عليه، ده غلط. اللي بيفتح التلفزيون والنت والتليفون بيتسلط عليه، ده غلط. لا يتسلط علي شيء. بتوصل للعبودية. والمسيح قال لنا لا يستطيع أحد أن يخدم إيه؟ سيدين. إما أنك أنت تعبد المسيح أو تقع في الخطية، وأجرة الخطية إيه؟ موت. بتوصل بعد كده لصغر النفس. صغر النفس معناها إيه؟ إن أنا بحاول أطلع من اللي أنا فيه وبفشل. نفسي أبطل سجاير، هحاول أبطل، يوم 2 فشلت،
هحاول ابطل مخدرات، يوم 2 فشلت. هحاول ابطل الفيس والنت، هقفل صفحة الفيسبوك خالص، يوم 2 فشلت. وبعد شوية احاول تاني، فشلت. فشل بعد فشل يحصل لي ايه بقى؟ صغر نفس، احس ان انا خلاص يئست ومش نافع. ويا ناس تروح لابونا تقول يا ابونا انا مفيش فايدة فيا. ده عنده صغر نفس على طول بسبب الادمانات اللي عنده. طبعا رقم 5 ده صعب قوي، الهلاك الارضي والابدي. هلاك ارضي بسبب انه بيهلك نفسه وبيهلك صحته وبيهلك اسرته. وهلاك ابدي لانه طبعا هيخسر الابديه. الفشل الدراسي، يا عيال ممكن يكون واد في الثانويه العامه اللي كل دقيقه بثمنها، ممكن يكون قاعد على النت عمال يتفرج ولا عمال يعمل شات لحد الساعه 12 و1 بالليل و2 بالليل. طبعا يصحى الصبح يروح المدرسه واد نشيط زي الفل؟ لا طبعا، ولا هيصحى ولا نشيط. ده لو صحي هيصحى نايم، ولو راح المدرسه هيصحى وهو مدروخ، ولو راح مش فاهم حاجه بسبب اللي كان بيعمله. فيحصل فشل دراسي. طبعا بقى انواع الخطايا كلها ممكن تحصل، خطايا نظر، خطايا عثرات، خطايا شهوات، خطايا عين، خطايا قلب. ساعات بتوصل للسرقه، ان واد علشان يجيب سجاير ما معهوش فلوس يعمل ايه؟ يسرق من جيب ابوه، يسرق من جيب امه، توصل للسرقه. ساعات بتوصل للغضب وتكسير الحاجات في البيت، وساعات بتوصل للقتل بسبب ان انا عايز اجيب المخدرات اللي انا عايز اجيبها دي خطوره الادمان بشكل عام. نتكلم بقى عن الادمان الكيميائي واحده واحده. الادمان الكيميائي ده اللي هو قلنا اما سجاير او مخدرات او خمور. الادمان الكيميائي ده لما باخده بدخله في جسمي بيبوظ جسمي. هنا هتصدم بايه. الايه بتقول ايه؟ اما تعلمون انكم هيكل الله وروح الله ساكن فيكم. طبعا احنا حافظين الايه لحد كده. لا كمل بقى يا حلو، عشان النص الثاني صعب. وإن كان أحد يفسد هيكل الله فسيفسده الله، لأن هيكل الله مقدس الذي أنتم هو. يبقى كل واحد بيشرب حاجة وحشة، أنت هيكل ربنا، ترشمت بالميرون، أصبحت هيكل الله، الروح القدس ساكن فيك. فتشرب حاجة وحشة أنت كده بتفسد هيكل ربنا، واللي بيفسد هيكل ربنا هيفسده. مش أنا اللي بقول الكلام ده، اللي بيقول الكلام ده الكتاب المقدس في رسالة كورنثوس الأولى. أنتم هيكل الله وروح الله ساكن فيكم. فكل واحد بيشرب حاجة مش ولا بد يقول لنفسه كده أنت هيكل ربنا، أنت هيكل ربنا، ما ينفعش تعمل كده. الأضرار إيه؟ طبعا في أضرار مادية، لأن دلوقتي علبة السجاير بكذا، علبة السجاير دلوقتي برقم، اللي مش عارف ب30 ولا ب40 ولا ب50، وبتشرب علبة السجاير في علبة في اليوم ولا 2 في اليوم. فانت عايز لك اساسا يجي 50 ولا 100 جنيه في اليوم، يعني على مدى الشهر عايز لك 2000 جنيه، وانت اساسا مرتبك كله 5000 جنيه، هتاخد منهم 2000 جنيه سجاير. طب والثلاثه هيكفوا بقيه متطلبات الحياه؟ بدل ما تجيب لعيالك علبه لبن تروح تجيب علبه سجاير، بدل ما تدفع لاولادك حصه للدرس تروح تجيب علبه سجاير تهلك بيها نفسك. أضرار مادية، وطبعا أضرار أسرية، لأن كده الزوجة هتنكد عليك، والعيال هتطلب منك حاجات ومش هتلاقيها، أنت هتغضب، هم هيزعلوا، هيحصل مشاكل أسرية ومشاكل صحية. شوية بشوية الرئة عندك تبوظ، تقعد تكح، تعمل إشاعة يقول لك الرئة عندك بايظة، وشيل بقى يلا شوية أمراض تاني. في مشاكل اجتماعية، إنك أنت ممكن تنسى أصحابك أو تؤثر يعني في علاقاتك الاجتماعية. وطبعا روحيا انت كده عملت خطية وبتبعد عن ربنا وعن الكنيسة. ده الادمان الكيميائي. الادمان السلوكي بقى اللي هو ادمان النت. وهنا نسأل سؤال، هل النت حرام؟ هل النت حرام؟ لا، النت مش حرام، بس الاستخدام الخاطئ للنت هو اللي حرام. انا علشان احضر الموضوع ده على فكرة بدخل على النت وبسمع موضوعات كتير. عشان احضر اي عظة بدخل على النت عشان اجيب شوية ايات وشوية عظات وشوية اقوال. فالنت مش حرام، لكن استخدام الخاطئ للنت هو اللي ايه؟ هو اللي حرام. فهل حضرتك بتستخدم النت حلو ولا وحش؟ انت ممكن تستخدمه في سماع عظات، ممكن تستخدمه في اخراج ايات، ممكن تستخدمه في ان انا اجيب قداسات، ممكن استخدمه في ان انا احضر درس، وممكن استخدمه بقى ان انا اشوف افلام وصور ومشاكل وحاجات زي كده. الادمان السلوكي في النت، ازاي اعرف ان انا مدمن نت؟ ايه اعراض مدمن النت؟
عملوا ابحاث كده كتيره ودراسات، قالوا ان اللي يستخدم النت اكتر من 38 ساعه في الاسبوع يبقى مدمن. اكتر من 38 ساعه في الاسبوع. طبعا انا بستخدم النت 38 ساعه في اليوم، تعرفش ازاي، بس يعني ايه كده 38 ساعه في الاسبوع معناها تقريبا حوالي 5 ساعات في اليوم تقريبا او ازيد سن. اللي اكتر من كده ممكن لا كده دخلت في مرحله الادمان يعني. طبعا الخمس ساعات كتير كتير، بس لو عديت كده كمان لا انت كده بقى مدمن يعني، مش كده بقى، انت كده دخلت في الادمان. فانت يا ترى بتقعد على النت قد ايه؟ سواء بقى يوتيوب، سماعظات، محادثات، فيسبوك، دردشه، تتفرج، افلام، مسلسلات، اي حاجه. لو جمعت الحاجات دي كلها في اليوم فوق ال5 ساعات يبقى انت كده دخلت في الادمان. مدمن النت كمان ما بيعرفش يتحكم في الوقت. ما بيعرفش يتحكم في الوقت يعني ايه؟ يعني يقول مثلا واحده ست، العيال راجعين من المدرسه الساعه 3، فالمفروض ان الساعه 1 ابتدي اجهز الاكل. الساعه 1 ابتدي اجهز الاكل. انا قعدت على النت الساعه 11 ونص، قعدت جت الساعه 1، ها قومي بقى. مش عارف اقوم، بقت 1 وربع، 1 ونص، قومي بقى. طب معلش اتفرج بس لحد اخر المسلسل بس. ولا جت الساعه 2، قومي بقى معلش، ما انا بص انا هجيب لهم شيبسي وامر لهم رغيفين ومعلش خلاص بقى النهارده ياكلوا شيبسي وعيش كده وخلاص. ببقى مش عارف اتحكم في الوقت بتاعي وعمال النت يسحبني كده. نمره 3 التوتر الشديد اذا انقطع النت. لو النت اتقطع، سواء الباقه فصلت ولا الراوتر فصل ولا النور قطع، تلاقيه عمال يهرش بقى. عارفين الهرش بتاع المخدرات اللي يهرش كده؟ لا عايز الوقت النت يجي. اللي بيحصل له توتر شديد ساعة لما النت يقطع، لا انت كده مدمن. ليه؟ افرض النت قطع، ما يقطع والله بركة انها جت منه، او انا بقى انام شوية، اريح جسمي، امسك الانجيل شوية، اقف اصلي، اقعد مع العيال، اقعد مع مراتي، اي حاجة بقى. ما في حاجات كتيرة حلوة تانية ممكن تتعمل يعني. امال لو رحت خلوة في دير وقلت اقعد يومين في الدير، طبعا اول حاجه بيعملوها معاك في الدير بيجيبوا لك راوتر في القلايه، صح كده؟ لا طبعا هياخدوا منك الموبايل، يقول لك معلش بقى انسى ده شويه، انسى ده شويه. يعني كان لسه في حد معرفه يعني راح خلوه يومين في دير، اول ما وصل راح متصل بيا، يا ابونا انا وصلت بس بقول لك عشان هقفل الموبايل هياخدوه مني، هيدوه لي بعد بكره. وبيقعد يومين من غير الموبايل اصلا بقى. يقعد اليومين دول بقى ما بين تامل، ما بين راحه، ما بين هدوء، ما بين مزامير، ما بين كتاب مقدس، ما بين تسبيحه، ما بين شغل في الدير. وبعد ما خلص اليومين يقول يا ريت اقعد يومين تاني، لان النت ده كان دوشه. فاللي بيحصل له توتر شديد لو انقطع النت، ده انت دخلت كده في الادمان. في حد تاني عنده شغف بمعرفة أخبار الناس، يفتح الفيسبوك ليه؟ مش لسبب إلا أنا عايز أعرف الناس بتعمل إيه، مين اتجوز ومين طلق ومين خرج ومين ما خرجش ومين ضرب مراته ومين ضربت جوزها ومين شتم مين ومين أنت مالك أنت أساسا؟ لا أنا بحب أنا الموضوع ده، بحب أعرف كل حد عمل أي حاجة. لا طبعا ده غلط. وعلى فكرة غلط إنك تنشر أخبارك على الفيس. أنا بقولها لك يعني لو عايز تسمعها كنصيحة، ما تنشرش أخبارك الأسرية على الفيس. يعني مثلا عيد ميلاد مراتي، جبت لها تورته حلوة كده وقلت لها كل سنة وأنت طيب. طيب حضرتك عملت كده، أنا مالي أعرف ليه؟ أنا أنت عملت لها براحتك خلاص، اقفل بابك على نفسك وخلاص. لا إزاي بقى؟ لازم اجيب التورته واصورها واروح باعتها على الفيس وعلى النت، ومراتي دي ايه احلى حاجه حصلت لي في حياتي، ومراتي دي ما اعرفش ما فيش زيها، ومراتي دي كذا وبتاع. مع انه اساسا كان امبارح بيشتكي لي من مراته كان بيضربها اصلا يعني. يعلم الله بتحصل كتير. يبقى عارف ناس عملوا مشاكل كبيره، وساعه لما يبعت حاجه على النت يقول كل الكلام ايه ده؟ انتوا ازاي كده؟ واصلا لو علاقتكم كويسه ومفيش مشاكل بتبعت ليه؟ هاخد مراتي عشان اعزمها على محل كشري كده واحنا ماشيين وكان طبق كشري، لا ازاي؟ استني بس نصور نبعت.
كلنا معرفش كفتة فين وكلنا كشري فين وتفسحنا فين. خلوا أخباركم الأسرية بينكم، خلوا أخباركم الأسرية بينكم وخلاص. كان زمان البيوت حلوة وفيها سلام، عارفين ليه؟ علشان كانت الكاميرات بالفيلم اللي كانوا بيحمضوه زمان ده والصور، نجيب الكاميرا نجيب الفيلم نحطه في الفيلم، نصور الصور اللي تطلع كارت نروح نوديها للراجل يحمضها لنا. الصور دي ناخدها نشيلها فين؟ في ألبوم الصور في البيت عندي. بس أحب أطلعها بقى كده، لما أحب أطلعها أطلع الألبوم أتفرج عليه أنا ومراتي وعيالي بس، لكن مش البلد كلها تتفرج عليه. فيا ريتنا ما يبقاش عندنا شغف ان احنا نعرف اخبار الناس، وانت كمان يا ريتك تحتفظ باخبارك لنفسك وما تبعتش اخبارك للناس. حاجه كمان بقى، فقدان الاهتمام بامور حيويه. المدمن النت بيفقد اهتمامه بحاجات تانية. الزوجه تفقد اهتمامها بجوزها، والراجل يفقد اهتمامه بمراته. بدل ما هو قاعد مع مراته ويدردش معاها بيدردش مع حد تاني. يفقدوا الاهتمام بالولاد، يرجع الراجل من شغله ماسك الموبايل وشغال مع الموبايل. طب وولادك مين ذاكر؟ طب ابنك في سنة كام اصلا؟ مش عارف. كل علاقتي بالولاد ان الست تقول له الولاد عايز درس، خدي فلوس اهي. الولاد خدي فلوس اهي. طب ابنك في سنة كام؟ معرفش. فبنفقد الاهتمام بالولاد، نفقد الاهتمام بالاصدقاء، نفقد الاهتمام بالرياضة. بعد ما كان بيروح الجيم ويلعب رياضة وينزل يتمشى شوية، حتى دي ما بقاش يعملها. وساعات بيفقد الاهتمام بالدراسة. في بعض الولاد بتفشل، وياما اولاد في مصر فشلت بسبب النت ده. كمان نتائج ادمان النت. لما بندمن النت بقى بيحصل مشاكل أسرية، بيحصل مشاكل في العمل والدراسة، والراجل يبتدي يغيب بقى ويروح الشغل وهو تعبان، وفي الشغل يقولوا انت تعبان وانت كده مش نافع وتيجي متأخر. بتحصل مشاكل صحية لأنه بينام متأخر فبيصحى متأخر، فبيصحى مرهق، عينه بتبقى تعبانة، بيجي له زغللة، يجي له صداع. طبعا في أخطاء روحية من بقى النظرات والعصارات والمشاهد اللي بيشوفها. في التوحد مع الكمبيوتر. الإنسان بطبعه إنسان متواصل، يحب يتواصل مع الناس، أحب أكلم حد وأسلم على حد، يبقى فيه أصدقاء حواليا، كائن اجتماعي. لكن تلاقي إن الواحد توحد مع جهاز قدامي، لابتوب قدامي أنا وهو بس، هو ده بقى صديقي. مين أصدقائك؟ ماليش دلوقتي أصدقاء، أنا والجهاز ده بس بقينا أصدقاء. ده توحد مع الكمبيوتر، وده ما ينفعش. طبعا في علاقات غير مشروعة كتير دلوقتي موجودة، واحذروا منها أرجوكم احذروا منها. في بعد كده المقارنات وعدم الاكتفاء الزوجي والاجتماعي. يعني ايه؟ يعني بعد ما قعدت اتفرج، كنت انا ومراتي كويسين وحلوين وهي مالية عليا الدنيا بحبها ومكتفي بيها، لكن بعد ما ابتديت اتفرج بقى على افلام تانية، ابتديت اشوف ستات تانية، ابتديت اعمل مقارنات بين ده وده، فبلاقي ايه؟ لا انا كده في مقارنة تنزل من نظري شوية، فلما تنزل من نظري يحصل مشاكل بسبب هذا الموضوع. ممكن كمان مقارنات اجتماعية، ان فلان راح يتفسح في شرم الشيخ وانا متفسح في جمصة، فلان ودى مدرسة وعياله مدرسة كذا وانا مودي مدرسة حكومة، فبيحصل المقارنات دي بتعمل برضو مشاكل. ادمان معرفة الغيب اللي هو الفنجان والابراج وروح العرافين. في سفر التثنية آية بيقولها ربنا لشعب بني إسرائيل، بيقول له إيه؟ لا يوجد فيك من يجيز ابنه أو ابنته في النار. كانوا بيقدموا أولادهم ذبايح للأصنام. ولا من يعرف عرافة ولا عائف اللي هو المنجم اللي هو بيشتغل في النجوم، ولا متفائل ولا ساحر ولا من يلقي رقية ولا من يسأل جانا أو تابعة ولا من يستشير الموت. يعني السحر والعرافة والدجل بكل أنواعه. الآية اللي بعدها كان بيقول بقى يعني اللي يعمل كده فليموت موتا تقطع تلك النفس. شيلها من ايه الأضرار بتاعت الموضوع ده؟ كسر وصية ربنا. يعني ايه كسر وصية ربنا؟ ربنا قال لي ما تعملش كده. يعني لما اروح لواحد اقول له اقرا لي الفنجان، انا كده بكسر وصية ربنا. هو آدم طلع من الفردوس ليه؟
عشان كسر وصية ربنا. ربنا قال له ما تاكلش يا آدم، كل آدم، كسر وصية ربنا. ربنا بيقول لي ما تسألش حد غيري، ما تسألش شيطان، ما تسألش فنجان، ما تسألش واحدة اللي بترمي الودع، دول شياطين بيتعاملوا مع الشياطين، ما تسألش كده. لو سألت بتكسر وصية ربنا، بتكسر وصية ربنا. أو التأثير النفسي، يعني أنا لو سألت حد بقى وقال لي قدامك نقطتين سود، أنا مش عارف إيه هما، بس أنت في قدامك نقطتين سود، مش عارف بقى، هيقولك بعد يومين، بعد أسبوعين، بعد سنتين، أنا مش عارف. وأنا أفضل بقى أهدي في نفسي، يا ترى إيه هما، يا ترى إيه هما، يا ترى إيه هما، وأقعد آكل في نفسي، فبيحصل تأثير نفسي جوايا. طيب علاج الإدمان، عشان أعالج نفسي من الإدمان أيا كان الأنواع لازم 3 نقط: اقتناع، امتناع، إشباع. اقتناع معناها اقتنع إن اللي أنت بتعمله ده غلط، طبعا بكل الأنواع اللي قلتها لك بقى، بكل الآيات، بكل المشاكل الصحية والمشاكل الأسرية، اللي بتعمله ده غلط. السجاير غلط، المخدرات غلط، الشيشة غلط، الخمور غلط، النت الكتير غلط، الأفلام اللي بنتفرج عليها غلط، الفيسبوك غلط، العلاقات الشات اللي على الفيسبوك دوت وإدمانه غلط، التلفزيون الكتير غلط. اقتنع ان ده بياخد من وقتك وبياخد من أبديتك وبياخد من ولادك، اقتنع بكده. ولما تقتنع تعمل الحاجة التانية اللي هي الايه؟ الامتناع. تبتدي بقى تمنع نفسك شوية بشوية، تمنع نفسك عن كده، حاول تمتنع عن كل ما يؤذي روحانياتك. طيب ولما امتنع عيش كده بقى فاضي؟ لا، شبع نفسك بحاجة تانية. الإشباع الايه؟ الروحي. شبع نفسك بالروح، بالكنيسة، شبع نفسك بالخدمة، شبع نفسك باجتماع تروحه، شبع نفسك في زيارة مرضى. يعني في بعض الخدام حلوين جدا، يعني مثلا واحد زي أبونا ده اللي عنده قداس الصبح واعترافات بالليل وخدمة بعد الظهر وزيارة مريض معرفش فين وبيقعد مع مين مش عارف ايه وصلاة تبريك هنا وإكليل هنا وجنازة هنا. أبونا ده تقول له مثلا انت بتقعد على النت امتى يا أبونا؟ يقول لك يا ابني أنا فاضي. فأبونا مش بيعمل كده ليه؟ يمكن تكون مش فقاقة منه، بس ايه؟ ما عنديش وقت. أنا مشبع نفسي بإيه؟ بحاجات تانية، أنا شبعان بحاجات تانية. لكن اللي مش شبعان بحاجات تانية ممكن يلاقي نفسه فاضي للحاجات دي. فشبع نفسك بالكنيسة، شبع نفسك بدروس ألحان، بكورسات، بخدمات، بالزيارات للمرضى، شبع نفسك بقراية كتاب، شبع نفسك بدراسة كتاب مقدس، عشان تقول لنفسك أنا مش فاضي بقى للحاجات الهبل اللي أنا بعملها دي. مرة تانية أنا مش عارف أنا قلت لكم الموضوع ده ليه، بس يمكن تكون في رسالة وصلت لأي حد فيكم. ربنا بيقول لك أنا محتاج لك وعايزك تبطل شيء من اللي أنت بتعمله، وعايزك تبص لي بدل ما تبص للحاجات الوحشة اللي أنت بتعملها دي. لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد، آمين.